من زمان مو مسوية معاكم باستا، أحس صار لي فترة مو مسوية. لو بعد الكريمة قاطعتها صار لي يمكن كم شهر مو مستخدمة كريمة. فاليوم الوضع راح يصير جرامي، باستا وجذي كريمة وجبن دمار. أول شي ذوبت ربع قالب زبدة مع شوية زيت، 3 فصوص ثوم. لما تشوفون ان الثوم طلعت ريحته تضيفون المشروم. اوكي، بعد ما نحمس المشروم مع الثوم نضيف فلفل اسود مجروش، يفرق عن الفلفل الاسود المطحون العادي، هذا وايد احلى. نضيف اعشاب ايطالية او اوريجانو حسب رغبتكم. بعد ما نحمس المشروم نضيف البروكلي ونحاول انه يحمر من كل صوب. حبايبي اللي قاعدين يسألون عن وصفة أمس، إيش كثر داشين علي اليوم يقولون نور ما لحقنا على وصفة الرايس كريسبي. صورت لكم فيديو إن شاء الله راح أنزلها في الانستغرام. أشوف اليوم إن شاء الله إذا نداني سويت الفيديو باكر إن شاء الله الصبح راح أنزلها لكم. بخصوص هالوصفة أنا تعمدت إن أخليها خضار، لأن وايد متابعين عندي نباتيين يقولون نور مثل الأيام. فإذا أنتم حابين تضيفون دياي حطوا، إذا حابين تضيفون لحم مفروم كيفكم، إذا حابين تضيفون نقانق بعد تصير اللي يريحكم حطوه. انتو شنو نوع، مو شرط بعد هالنوع من الخضار، أي نوع خضرة ثانية أنت تحبينها ضيفيها. هالشي هذا اختياري حسب ذوقكم انتو. الحين تقريبا البروكلي استوت عندي، بعد ما حمستها مع المشروم راح أضيف الكريمة. شفتوا كديديش مسوي فناتق مغيرين الغطا، وايد أسهل الصراحة. الحين راح أضيف الكريمة وراح أضيف جبن البارميزان. لو تلاحظون ترى أنا مو حاطة إلا بس ملح وفلفل أسود وشنو وبهارات إيطالية أو أعشاب إيطالية بس، ما نبي أي بهار ثاني يطغي على الطعم اللذيذ. اوكي، الحين راح أضيف جبنة البارميزان. نسيت أقول لكم الباستا هني سلقتها مع زيت زيتون وملح وضفت لها بعد أعشاب إيطالية. اوكي، الحين نشيل الباستا كذي ونضيفها على طبعا انا ضفت لها موتزاريلا تشيز. شوفوا تمضغ. الوصفة وايد لذيذة وايد سهلة، شفتوا المقادير ما يبي لها شيء، والطعم جدا لذيذ. جربوها وعطوني رايكم.